عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم. اليوم فيديو جديد غادي يكون ديال البيجامه. واخا بصراحة والله ما فيا ما نصور، ولكن حيت بزاف البنات بقاو كيسقسيونا على البيجامه والموديلات اللي كانوا عندنا في الفيديوهات الاخرين سالاو، دابا دخلوا موديلات جدادين وبعض الاخوات بغاو واحد الموديلات معينين، فانا قدرت نوفرهم لكم. كانوا باغيين البيجامه طويلة زاز والبيجامه بالسروال تكون طويلة يعني جابادور. المهم كاين كلشي هادشي، وكاين حتى البيجامات يعني ال cache-bassin وصافي. المحل ديالنا بالنسبة للاخوات الجداد اللي كيسولونا في التعاليق، المحل كاين في مدينة مرتين، شارع ميرامار. اللي بغى يجي عندنا مرحبا به. قرابين على بنك افريقيا. المحل سميتو اليغونسيا. وحنا كنعملوا الارسال لجميع المدن المغربية مع امانه. يلا غنبدا لكم، ما نبقاوش نطولوا في الهضرة. كاين عندنا هاد الجابادور، هذا جابادور ça veut dire بيجاما deux pièces، يعني بالسروال ديالها، غير شنو le haut طويل. شفتوه ثاني le haut طويل، يعني راه قريب للركبه، وفيها les tailles كبارين. كاين عندنا من ال double، من ال XL حتى 4 XL. شوفوا هذه راه ال trois، شوفوا شحال عريضة. كاين هذا الموديل هذا، والمبره ديالها مبطنه من الداخل، يعني شي حاجة اللي زوينة. حنا راه عندنا هاد الايام الحمد لله الشتا، كنظن راه في بزاف المدن ماشي غير عندنا، الحمد لله الله يرحمنا. شوفوا كتجيب صديفات، وهذا هو السروال ديالها كيجي مطلوق وعريض، حتى هو مبره ديالو مبطنه. شوفوا شحال عريض، 3 XL، كاين حتى 4، وكاين موديلات انا غادي نوريهم لكم. شفتوه من التحت كيكون مطلوق، موديل رائع، زواقه simple ومزيونه. شفتوه هادو غادي يبقاو لكم ب 170 درهم، 170 درهم مصولدين، 170 درهم. ها هما معلقين يعني 170 درهم، غنخليهم لكم 160 درهم صافي. يلا ماشي مشكل باش نزعمكم. كاين هذا الموديل هذا فيه الطرزه ف le haut في الصدر، راه فيهم حتى ل 4 XL البنات. هذا Pierre Cardin، شي حاجة qualité مزيونه. qualité ما نهضروش عليها، كاملين مبطنين من الداخل، مبره مبطنه من الداخل، مبره غليظة ماشي ديك المبره الرقيقة. شوفوا من الفوق كيفاش عامله وها كيفاش كتجي. والسروال ديالها هو هذا، السروال دائما مطلوق، صديفات، ما فيها لا ميكي لا شي مونيكو لا والو، يعني صالحه للصلاة. فيها هذاك اللون وفيها هذا اللون هذا، دائما في الجابادور، مبره غليظة مبطنه من الداخل. 160 درهم، 160 درهم، 160 درهم. qualité top، qualité ديالها مزيونه، مبره غليظة. يلا دابا غنوريكم موديل اخر دائما في الجابادور، غير هو هذا توب مختلف. هذا هو الموديل، قرب لكم، فيه بزاف الالوان ولكن توب مختلف. هذا ماشي مبره، هذا توب كيكون خفيف ولكن سخون، بحال مبطن. شفتوه، شوفوا كيفاش عامل من الكميمات، فيه الطرزه في les manches وفيه هكا مقبوط بشوية هكا لاستيك، كيجي انيق. وها نتوما راه طويل، شفتوه. هذا يبقى اخر ثمن ديالو 170 درهم. هذا انا خديتهم مصولدين، normalement هادو كيتباعوا 220، انا خديتهم مصولدين، اذا حتى انا غنبيعهم بثمن ال solde، ثمن ال solde من ال départ. شفتوه فيهم هاد التكريش هنا، هذا راه طرز البنات، هذا راه طرز ماشي لاصق ولا شي حاجة. شوفوا الخدمة كيفاش عامله، شي حاجة اللي انيقه. شفتوا كيفاش كيجي مطروز حتى من les manches وبلاستيك هنايا، يعني كيجي في اللبسه انيق. والسروال simple، وحتى هويا مطلوق من التحت. دائما الجبادور كيديروا ليها السروال مطلوق من التحت. فيها هاد la couleur هادي، يعني la grise، فيها هاد ال blanc cassé، فيها هاد ال blanc cassé هذا. les tailles كاين من L كنظن حتى 3 XL اولا ال double، ولكن راه كل لون شنو الطايات اللي كاينين فيه. كاين هذا اللون هذا، الالوان ديالها كاملين زوينين. فيها هاد ال saumon هذا، فيها هاد ال gris clair، وفيها هاد الكريمة اولا البيج، شي حاجة اللي روعه البنات، شي حاجة اللي انيقه كما وصيتوني. وفيها هذا دوزتو، هاد la couleur دوزتو. دابا ندوزو بيجامه طويلة، بيجامه طويلة نعطيكم هذه باش تبان لكم. بيجامه طويلة حتى هي شي حاجة اللي انيقه. هذا حنا كنقولوا له camisole. شوفوا الكميمات حتى هي مقبوطه من بلاستيك، وفيها هاد الطرزه هكا. شوفوا الطريزه ديالها شي حاجة اللي fine، يعني شي حاجة اللي simple ماشي trop chargé. الثوب ديالها هذا الثوب كيقولوا له ثوب العجب، وهو مبطن من الداخل، شو بحال مصوف، يعني شي حاجة اللي ثوب خفيف و même temps سخون. فيها هاد la couleur هادي، فيها les tailles من L حتى ل double XL اولا 3، ما عرفتش les tailles بالضبط، ولكن انا بانت ليا غير L ديالها راها وافيه، تقدر تلبس XL. ديك الساعة الا بغيتو تاكدوا تعطيو البنات الصدر. وعاد فيها هنايا هاد les plis هكا، شفتوا فيها les plis، يعني ما فيهاش مشكل بالعرض. زيونا شوفوا الطرزه ديال الصدر ديالها كيفاش عامله، انيقه انيقه، حبيتها. فيها هاد la couleur هادي، وفيها هادي. شوفوا عاود هاد اللون كيفاش جا، رائعة. 180 درهم هذه البنات، 180 درهم. qualité صبن ورد، يعني ها هي عندك حتى تطلع لك في راسك. سكرينيو البنات اللي عجبتها شي حاجة الله يرحم الوالدين، سكرينيو، يعني سكرينيو اللون اللي نتوما بغيتو، سكرينيو اللون اللي نتوما بغيتو، كتصيفطوه للرقم اللي كنحطو لكم. هذا الرقم ديال البنات اللي عندنا في المحل، هما كيتواصلوا معكم. الا تعطلوا عليكم غير صبروا معاهم واحد شوية راه غادي يجاوبوكم، كيكون الضغط. وقولوا لهم الطايه والاسم والعنوان، يعني خليو لهم المعلومات كاملة وحنا راه غادي نصيفطوهم لكم. يلا دابا ندوزو للبيجامات deux pièces. كاينين بيجامات الرجال ودخل بيجامه ديال البنيتات، شي حاجة غزاله. ودابا غادي ندوزو للبيجامه deux pièces cache-fesses اولا cache-bassin. كاين هذا الموديل هذا دخل جديد، دائما نفس الثوب البنات، polaire مزيون اللي مبطن ديال البرد سخيخن، تلبسوهم ان شاء الله هذا العام ويبقاو لكم العام الماجي. الثوب ديالهم رائع، وحتى هو البنات صبن ورد عن تجربه، حيت انا كناخذ منهم. شوفوا الموديل ديال هذه كيفاش عامل، والسروال كيكون بالباندا، les tailles من ال M حتى ل double XL. السروال نفس الثوب ديال le haut، شفتوه، les tailles من ال M حتى ل double XL. كيجي انيق البنات في اللبسه وسخيخن ورطيطب. كاين هذا اللون هذا، هادو 160 درهم. كاين هذا اللون هذا الموف، كاين هذا le rose. شوفوا الملمس ديال الثوب، qualité ديالو رائعة. كاين هاد la couleur هادي. les tailles كنذكر من M حتى ل double XL. الصلاة على النبي. كاين هاد ال bleu هذا وكاين ال beige. les tailles من ال M ل double XL. يلا نشوفوا موديل اخر. كاين هاد الموديل هذا جا ب style جديد. عقلتوا على هاد الموديل، دوزناه جوج مرات حنا كنجيبو منو كنديروه كيسالي. هذا مختلف على اللي كنا كنجيبو، اللي كان عندنا راه باقي عندنا منو شي بياسات. فيه ال col chemisier، هذا جا ال col داير، وكان الاخر فيه البيض الفوق واللون كاين لتحت. هذا جا العكس، تفننوا لينا عاود. دابا حيدوا le col chemisier، داروا هاد le col داير. شفتوا هكا كيفاش كتجي الثوب ديالها فن محفر، polaire محفر، كتجي من تحت مطلوقه. شوفوا كيفاش كتجي رائع. هذا الموديل هذا غزال، 180 درهم. كتجي انيقه، فيها حتى هي من ال M حتى ل double XL، من ال M حتى ل double XL. كتجي ب les poches من هنايا، والموديل وافي، يعني ال M ديالو مزيونه. شفتوه فيها هاد la couleur هادي. نوريكم les couleurs اللي جاو دابا. فيها هاد ال bleu ciel، هذا ال bleu ciel 180 درهم، تحت اللي بيض. شفتوا هاد ال bleu ciel 180 درهم. فيها هاد الكاشيري هذا، شوفوا الثوب، نقرب لكم الثوب. واخا راه قلت لك كان عندنا موديل في حاله مختلف شوية غير في ال col. شفتوا كيفاش عامل polaire محفر، فنه فنه. شوفوا الداخل كيفاش عامل، 180 درهم. الصديفات الخدمة غزاله، عاد حطات الطيارة وريناها لكم. وكاين هاد ال saumon هذا، وكاين ال saumon فن البنات. موديلات كاملين كنختارهم، والله الا كنختارهم بحال غنلبسهم انا، وفعلا انا كناخذ منهم. كاين هاد الموديل هذا حتى هو جديد عاد جبناه. شوفوا فيه هنايا مربعات، كنقرب لكم باش كيبان لكم. حتى هو polaire محفر، حتى هو من الداخل شوف مقطن، حتى هو بالباندا، ولكن كاملين راه cache-bassin. هذه la taille M، la taille M. شفتوا والسريويل بالباندا، السريويل بالباندا من التحت 160 درهم. هذا الموديل 160 درهم. La qualité top ديالو. فيها هاد la couleur ابيض، les tailles من ال M حتى ل double XL. فيها هاد la couleur هادي، كنقرب لكم شوية باش تشوفوا. كاينه هاد la couleur هادي، c'est un vert eau، وكاين le beige. جميع الالوان غزاله. واحد الموديل كان عندنا وسالا وعاودنا جبناه، هو هذا الغزال هذا. كنا نعلق هو هذا الغزال هذا حتى هويا، شوفوا محفر، غير هذا خطوطه. qualité ديال الثوب نفسها ديالهم كاملين. Le haut كيجي في الابيض 160 درهم. Les tailles من ال M ل double XL. Le haut كيجي في الابيض، le haut كيجي في الابيض، و السروال كيجي في لون اخر، وكيجي نفس اللون اللي في هاد الطرزه اللي كاينه هنا. شفتوه بالباندا. السروال حتى هويا الثوب ديالو حتى هو غايي على الطول، 160 درهم. فيها هاد la couleur هادي، فيها هذا كاشيري. شفتوا السروال، اللي يبان لكم اللون مزيان. اما le haut راه نفس الابيض، غير الطرزه اللون ديالها اللي في لون السروال. وكاين هاد ال saumon. من ال M حتى ل double XL. saumon، وفيها البيج، فيها le beige، وفيها le mauve، فيها le mauve. شي حاجة اللي مزيونه. ودخل هذا الموديل ديال السلسلة اللي بزاف الاخوات كيعجبهم هذا الموديل ديال السلسلة، نفس الثوب نفس كل شيء غير هو بالسلسلة. حتى هو les tailles من ال M حتى ل double XL. شفتوا كيفاش كيجي فيه الجويبات من هنايا. حتى هو 160 درهم، 160 درهم. والسروال كيجي مقبوط وكيجي في اللون ديال هاد اللقلاق فلامينغو، هاد الفلامينغو اللي من الفوق. شفتوا كتجي زوينة، فيها الوان زوينين. كاين هاد الموف، هذا راه c'est un mauve مغلوق، شفتوا موف مغلوق. وفيها هاد ال mauve clair، لوينات مزيونين. شوفوا السروال، يعني في السروال غادي يبان لكم. شوفوا la finition، ال col حتى ملي كتقلبوه يعني في اللون ديال هاد الفلامينغو، في اللون السروال، السنيسله الوسط، الجويبات، وفقط 160 درهم. شفتوا الجويبات 160 درهم. وفيها هاد la couleur الغزالة اللي différente، فيها هاد le vert او le زيتي. شفتوا ها هو باش يبان لكم la couleur كتجي زوينة في اللبسه. 160 درهم البنات. سكرينيو وصيفطوا لينا screen مع la taille مع la couleur اللي بغيتو. والموديل الخطير الرهيب اللي بقى كلشي كيطلبوه، كلشي كي demander عليه، ها هو جا بيجامه ديال الجاكار. ولكن للاسف ما جاش ال peignoir، حيت كنا واحد الفيديو حطينا هاد البيجامه وال peignoir ديال هاد الجاكار، هو ماشي ديالها، ولكن غير انا درت لهم ال combine وجاو مزيونين. والصراحة اللي كدي بيجامه كدي معاها حتى ال peignoir. دابا جات غير البيجامه، عييت نقلب ال peignoir ولا بقاو صيفطوه. شفتوا كيفاش كتجي؟ هذا جاكار، الثوب ديال الجاكار كيجي مزيون مزيون مزيون. ها كيفاش كتجي مطلوقه، حتى هي فلامينغو، فيها الجويبات، les tailles من ال M حتى ل double XL. شوفوا ال qualité، شوفوا الصديفات، شوفي فاطمة شوفي باش حتى هما يشوفوا. نقرب لكم الان، هذا راه عاودناها دابا 3 المرات. والسروال كيجي مطلق، كيجي نفس الثوب ديال le haut بحالو بحال ديال التحت، السروال كيجي مطلق. فيها هاد la couleur الرمادية، فيها البيج، فيها هاد le vert، un vert eau، فيها le mauve. انا كنبقى شوية باش تقدروا تسكرينيو. وفيها الابيض. 160 درهم، 160 درهم، qualité top. الناس راه خداوها وعاودوا طلبوها وما لقاوهاش. ها هي وجا هذا الموديل البنات، راه كاينه بيجامه حتى ديال 3 pièces. جا هذا الموديل هذا حتى هو انيق، هذا الثوب من الفوق هكا غايي مصوف شوية، ها الداخل ديالو كيفاش كيجي. هذا الثوب ماشي غليظ ولكن انيقه. هذه la taille L تباعت ال M، هذه كتجي oversize. شفتوا كتجي oversize، كيجيو الكتاف شوية طايحين، كتجي انيقه في اللبسه ديالها. شوف ها السريويل كيجي مطلق، صديفات هكا، ال col V. شفتوا كيفاش كتجي في اللبسه، تخيلوها ملبوسه. نحاول نحط لكم les photos، عندي les photos ديالهم. فيها هذا اللون. شوفوا les boutons ديالها كيفاش عاملين، نفس la marque البنات ديال هادو كاملين اللي دوزت لكم. شي حاجة اللي زوينة بزاف، فيها هذيك la couleur، فيها هاد ال bleu ciel او la mauve clair، فيها هاد اللون هذا rose saumon ولا rose Barbie، وفيها البيج. شفتوا 4 ديال الالوان، كتجي انيقه خفيفة في اللبسه. اخوات اللي ما كيبغيوش تشوف غليظ، خفيفة في اللبسه au même temps سخيخنه. شوفوا غير les boutons ديالها كيفاش عاملين، و la col ديالها، le col ديالها كيفاش عامل. شي حاجة اللي شيك. يلا ندوزو ل trois pièces. عاودنا دخلنا 3 pièces اللي كانت عندنا، ولكن في الوان مختلفة. جا فيها، عقلتوا على هذه 220 درهم، 3 pièces ب 220 درهم. الفوقاني شوفوا بحال الثوب ديال دوك البيجامات ديال deux pièces، سروال و والدخلاني مبرة. peignoir ديالها راه سخيخن وغليظ. شوفوا la finition، شوفوا كيفاش عامل الدونتيل فيها. ها le haut والسروال ديالها كيجي مطلوق، السروال ديالها شفتوه، السروال كيجي مطلوق، السروال و le haut مبرة. les tailles من double من ال M حتى ل double XL. فيها هذيك la couleur، جات فيها هاد la couleur اللي كانت عندنا حتى هي. دابا les tailles كاملين disponibles، راه كانت سالات، بقاو كيسولونا ما كانتش عندنا، انا سالات. 220 درهم، سخيخنه، peignoir سخيخن، والموديل انيق. شوف فيها هاد la couleur هادي، فيها هاد اللون هذا gris. جاو جوج الالوان اللي جداد. فيها هاد اللون هذا حتى هو جديد، هاد الازرق هذا bleu roi، زوين هاد ال bleu roi. شفتوه peignoir بالحزيم، الحزام مخيط، finition غزاله. شوف ال finition ديالها كيفاش عامله، وال peignoir راه طويول حتى للركبه، وفيها bien sûr ال beige. 220 درهم. فيها حتى le beige، سخيخنا ورطيطبه، نفس الثوب ديال البيجامات اللي دوزنا. جا واحد الموديل خطير، نفس الثوب ديال واحد deux pièces اللي كيكون عليها اقبال. هادي شفتوها راه بحال ديال deux pièces اللي دوزنا، غير هادي 3 pièces، يعني كيجي peignoir والسروال نفس الثوب، السروال وال peignoir نفس الثوب. هانتوما السروال وال peignoir نفس الثوب هكا. شفتوا الزواقه؟ قلبي عندك الطيمه سخيخنه سخيخنه. والدخلاني كيجي مبرة velours رطيطب. شفتوا الدخلاني كيفاش كيجي وانيق مزيون. ها هو نحيدو لكم هاد الدخلاني ديالو. شفتوا الدخلاني ديالها بالشبيكه وشي حاجة اللي انيقه وصديفات. فيها هاد اللون ازرق، وفيها واحد اللون اخر rose cachemire. ياك les tailles من ال M double XL اولا saumon. طيب ليا اللون الثاني ديالها هو هذا، اللون الثاني ديالها هو هذا. هذه 3 pièces. الدخلاني هذاك le haut ديال الداخل كيجي ابيض بحال هذا اللي وريتكم، غير ال peignoir والسروال اللي مختلفين في هذا اللون. حتى هما فيهم ديك الزواقه ديال الجليجه ولا ما عرفتش كيقولوا لها. شو غير ال packaging ديالها كيفاش عامل. بغيتو تعطيوها cadeau، كاملين فيهم packaging مزيون. وجات هذه البيضة اللي كانت هي عندها بحالها، ولكن هذه جات الزواقه ديال هاد سميتو مختلفه. شوف، جا هذا اسبرو، اللي كانت عندنا كان فيها décora، كانوا فيها les cœurs كوراسونات. هذه جا اسبرو، توب qualité مزيونه، peignoir الداخل مبرة، السروال. شوفوا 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 la finition، شوفوا ال détail. نسيت ما قلتش لكم الثمن هذه، وريو هذه. هذه 250، هذه 250. الاولى 3 pièces الاولى 220، هذه 250، هذه حتى هي 250، 250. هذه جا فيها غير البيض، هذه كيجي فيها غير البيض. les tailles من ال M حتى ل double XL، كتجي فنه هذه، cadeau العريسه نفيسه. بغيتي حتى انت تشهيتي تلبسي البيض حتى تسالي بالحق من الشغل ديالك. وجا ال peignoir اللي ولكن جات فيه الصراحة كمية قليله هذا، وحتى les tailles ما جاو قلال. هذا اللي كنا عملنا ليه 160 درهم. هذا اللي فيه هكا سينتا، هاد la bande هادي. وجا هذا 160 درهم. جا هذا فيه الدونتيل كاملين، كيجي شوف الثوب محفر وسخيخن. 160 درهم. normalement فيه les tailles حتى ل 3 XL، ولكن ما عرفتش شنو هما les tailles اللي جاو، لحقاش ما جاتش فيه la quantité اكبر. وهذا اللي سميتو راه فيه حتى هذا اللون هذا، peignoir طويل حتى لتحت، سخون وغليظ. وجات بيجامه ديال الرجال، ثوب مزيون، ثوب سخيخن، ثوب العجب اللي سخون مقطن من الداخل. شفتوه راه ثوب سخون، عرفتو هاد الثوب مقطن. فيها هاد la couleur هادي انا نوريها لكم، جا الكحل الفوق، ماشي noir noir، هذا gris noir. كتجي السلسلة حتى للنص. هادي راه ممكن الواحد يخرج بيها ك jogging، فهمتي، بحال ال survêt. جات مزيونه، فيها من ال M حتى double XL. السروال المقبوط، هادي بالرجال البنات، السروال المقبوط نفس الثوب ديال le haut، وبلاستيك من الفوق. شي كما قلت لكم راه جات بحال شي survêt ديال الرجال، صالحه للدار وللزنقه. فيها هاد الطرزه، هادي راها طرزه البنات، شوفوا هادي راها الطرزه سنيسله من الفوق. فيها هاد اللون هذا، شوفوا من الفوق الخياطة ديالها كيفاش عامله، شفتوا من هنا من الكتاف كيفاش عامله من الكتاف. كنحاول نوريكم les détails. pardon، 190 درهم. شوف الكتاف ديالها كيفاش عاملين، 190 درهم. هذه la taille M. كاينه هذيك la couleur، كاينه هاد اللون هذا حتى هو الفوق gris noir والسروال في ال gris. دائما ال rappel ديال هاد المقلوب ديال ال col كيكون نفس اللون ديال السروال. نتمنى تكونوا فهمتوني. فيها هاد اللون هذا، فيها le haut gris clair وال pantalon gris noir. نحيد هذه باش تبان لكم، باش يبانوا لكم الالوان. هذا راه كيتقلب هكا، نعوضها. دابا حنا هازينه بحال هكا، يعني ما يبقى هذا يدور، ولكن اللي لابسها راه غيبقى ال col واقف. 190 درهم. وفيها le haut في البيج، فيها le haut في البيج والسروال gris noir. 190 درهم، qualité ديالها top. الثوب ديالها رائع، ماشي مبرة. شفتوه الثوب ديالها زوين. وكاينه المبره، بالنسبة اللي بغى المبره راه جات المبره وفيها ثمن زوين هادي ومبطنه en plus من الفوق. جات هادي، انا نوريكم les couleurs ديالها، فيها اربعة الالوان. هادي مبطنه يعني مبره ايسلاند، شفتوا مبطنه من الداخل، جا اللون في اللون كيف le haut كيف البونطالون كيف السروال كيف الفوقاني، ومن الفوق هكا غايب والجويب هنا. هادي 160 درهم البنات، 160 درهم. فيها les tailles من ال M حتى double XL. السروال حتى هو مقبوط، نفس اللون نفس الثوب نفس كلشي، كتجي زوينة. هذه ديال الدار، هذه مبره غادي يلبسوها غير في الدار، 160 درهم. انا قلت لكم فيها ثمن زوين، هي راها مبطنه من الداخل، مبره غليظة، شفتوها مبره غليظة. فيها هاد la couleur، فيها ال beige. Le col ديالها كيجي بحال هكا، شوفوا le col كيفاش كيجي. فيها البيج وفيها ال grenat وفيها هاد la couleur هادي bleu ciel، bleu ciel مايلة لل gris. بحال هذا ماشي مشكل، واخا تقضي مع الغرض. بالنسبة للبنيتات جا هذا الموديل هذا اللي بحال ديال الكبار. هذه taille صغيرة 6 سنين، هذه 6 سنين. هذا البنات عرفتوا راه هذا راه عندنا في الكبار، ما عرفتش واش باقي عندنا ولا قرب يسالي. عندنا حتى في الكبار، يعني من ال M حتى ل double XL. وفيه هاد الصغار، شوف السروال كيجي مقبوط من 6 سنين حتى ل 14 عام، 130 درهم. نفس الثوب ديال الكبار، نفس la qualité، نفس الشركه، نفس كلشي. شفتوه من الداخل كيفاش عامل، كيجيو مزيانين هادو. فيها هذاك la couleur هادي الموف، فيها هاد اللون هذا مزيون كاشيري، وفيها انا ديت بحال هادي هاد اللون روعه غزاله وسخيخنه. وفيها البيج ديال الكبار 160 درهم، وهادو ديال الصغار 130 درهم. 130 درهم ديال البنوتات. ديال الذكورة باقي عندنا شي حاجة قليله في هاد مبرة. كانوا عندنا من تما من 6 سنين واقيلا، من 7 سنين، 7 8 حتى ل 16، ولكن باقي فيهم غير شي حاجة. كاين فيهم هاد اللون وهاد اللون وكاين هاد الكحل، 130 درهم. هادو ديال البنات حتى هما باقا فيهم شي حاجة قليله. هادو كيجيو بالسلسلة وبالقب، فيهم هاد اللون هذا. هادو تما فيهم حتى ل 16، وفيها هاد ال rose وفيها هاد الرمادي هذا. كاينين هادو اللي كيجيو تحت السروال، راهم عاودوا دخلوا، شفتوهم حتى هما. الثوب العجب هذا، الثوب اللي زوين مقطن ومبطن وما كيدورش، ماشي بحال المبره. عقلتوا المبره ملي كتبقى تلبسها السيدة تحت الجلابه اولا تحت البيجامه طويلة كتبقى تدور في المشيان. هادو لا، هادو qualité ديالهم غزاله، 130 درهم. فيهم les tailles من ال M حتى ل double XL. فيهم هاد la couleur، فيهم هاد la couleur هادي، فيهم هاد ال saumon هذا، فيهم هاد الشويبي، وفيهم هاد الخطيطر، وفيهم البيج. داك ال gris الاولين بقى من الموديل قبل، كنظن مابقاش فيه بزاف. هذا يعني هادو هما اللي دخلوا دابا. هذا كان من هما بحال غير هذا l'arrivage الاول راه سالا، وهادو l'arrivage اللي جا دابا 130 درهم. غزالين هادو، كيسخنوا تحت الحوايج.